بالنسبة للمباراة الترجي صعيبة عليها، خاطر اللي قاعدين نشوفوا فيه اللي قاعد يصير في الترجي ما يشجعش بالكل، لا les recrutements لا حتى شيء. كل مرة خرج واحد جا واحد، l'entraîneur ماهوش فاهم روحه. معناها l'Étoile favori شوية vu اللي هي عامله victoire و vu اللي معناها presque اكثرية الجوارات اللي لعبوا عمناول باش يلعبوا السنة. فرق ما بين الترجي جايبه جوارات جدد، entraîneur جديد، صعيب باش يفرض الفلسفة نتاعو في جمعتين، في ثلاثه، في اربعة. ال partie نتاع نهار السبت ان شاء الله المكشخه مش حاضره كما يلزم. l'Étoile تكور عندها برشا بيكري، قاعدة تلعب attaque défense، كشخه ناقصه برشا جوارات السنة، ما ثماش entraîneur باهي. ان شاء الله l'Espérance باش تربح، هذيك هي معناتها. bon خاطر العباد الكل يشوفوا l'Étoile favori puisque l'Espérance كانت en baisse وواحد كل شيء. bon vu le recrutement اللي صاروا توا ان شاء الله انا personnellement je préfère l'Espérance تربح. هما زوج جمعيات كبار فهمت في تونس، mais زوز بارتيات صعيبة على الزوز فهمت، واللي حاضر معناها les concentrations معناها خير ديما هو معناها favori في الماتش. هي المكشخة عندها اسم تلعب عليه، فما جوارات جديدة ان شاء الله يكونوا في المستوى اللي حاجتنا بيه وكهو. روح صعيب برشا، هو واقف على برشا حسابات، mais l'Étoile تربح حسب favorable على الاخر. علاش؟ على خاطر المكشخه ماشية ماهيش manque stabilité période هذه الكل، قاعدة تخسر في برشا تراح، ما عندهاش confiance، جوارات يلعبوا من غير حتى confiance في رواحهم. pour cela نتصور l'Étoile تربح. جمعية ديما قوية، الترجي ديما قوية، l'Étoile تو حاضر خير منا. كورة ما فيهاش دربي كلاسيكو يتسمى 50-50 نشوف. L'Étoile plus avantageuse معناها vu l'effectif نتاعها stable و vu l'Espérance قاعدة تصيب في جوارات معناها de base، تعرفش نجم تكون فما surprise في الاخر، اما راهي ممكن l'Étoile تكون اكثر favorite.